السلام عليكم، كيفكن أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بخير. بتمنى لكم يوم مليء براحة البال والسكينة. خلينا نبلش عروض الخميس من الآيوز بير 9 ديسمبر. هي عروض كتير فيها إلكترونيات وفيها شغلات كتيرة. خلينا نبلش فيها فورا بدون تأخير. عروض اليوم فيها شاشات وفي مكنة خياطة، في كتير شغلات. حتى أصحاب السيارات رح يكونوا كتير مبسوطين. فخلينا نبلش مباشرة. خلينا نبلش بالشاشة. شاشة توشيبا 32 بوصة، فيها نتفليكس ويوتيوب ب... وفيها مخرجين HDMI. طبعا وايرلس ديسبلاي، كمان فيها عرض واي فاي وفول HD. هذا أهم شي طبعا، وكلها ب1999 ليرة. كفالة سنتين كمان. ومن شركة هاي ليفل كمان شاشة 55 بوصة، قطرها 140 سنتي، عرضها 4K ألترا بسرعة 1000 هرتز، مع واي فاي داخلي ومع مخرجين USB وثلاث مخارج HDMI عفوا، ومع بفلين وسواقة أقراص CD. كمان تدعم عرض الواي فاي وبتدعم الإثرنت، ومثل ما قلنا إلها مخرجين للصوت، ومع سنتين كفالة وسنة هدية، يعني 3 سنين كفالة بسعر 3999. كمان في من شركة توشيبا كمان شاشة 155 بوصة، قطرها 139 سنتي. كمان في يوتيوب، نتفليكس، برايم فيديو. كمان فيها 3 مخارج HDMI وواي فاي الداخلي، وبتعرض تقبل عرض الواي فاي كمان. آه كمان في مع 3 سنين كفالة 4799. حسيتهم كتير متقاربات. الشاشة هاي ليفل والتوشيبا 55 بوصة، التنتين كتير بيشبهوا بعض. والله من شركة ريجال الثلاجة 3 رفوف 3 سحابات، عبقوله تبريد 4 نجوم، ومع إمكانية تغيير اتجاه فتحة الباب. يعني محل ما نفتح الباب فيها سنتين كفالة بسعر 1299. كمان من ماركة سيج غسالة 9 كيلو، فيه 15 برنامج. في قفل للأطفال، في عيار زمني. فيها 1000 دورة، بتدور 1000 دورة للغسلة. كمان في مع سنتين كفالة ب2399 ليرة. غسالة صحون جلاية 12 لتر تستخدم بالمي. في مع دليل كمية الملح والملمع فيها. في برنامج للغسل السريع 30 دقيقة، وفيها برنامج اقتصادي هو الستاندر تبعها، وفي برنامج سريع 50 دقيقة، وفي برنامج مكثف لحرارة 65، وفي مع كفالة سنتين بسعر 1949 ليرة. من شركة ريدر موبايل B13 برو ماكس برو 2021. فيه كاميرا خلفية 13 ميجا بكسل، كاميرا أمامية 8 ميجا بكسل، فيه خاصية تعرف على الوجه وقراءة نبضة عفوا بصمة الإصبع. بطاريته 5380 ملي أمبير، معه كفالة سنتين، طول الشاشة 6.5 إنش. فيه ذاكرة داخلية 128 جيجا بايت، وفي معه 6 جيجا رام بسعر 1999 ليرة. من شركة سان ديسك فلاشة مع منفذ USB 64 جيجا بايت مع سنتين كفالة بسعر 70 ليرة. فلتر للماء 7 مراحل، فيه مجموعة 7 فلاتر. بالساعة بيطلع 5 فلتورة مي مفلترة، وعمر الفلتر واحد من 6 شهور للسنة. مع ضمانة سنتين، كفالة سنتين بسعر 749 ليرة. منشأ للغسيل بسعر 90 ليرة. طاولة كوابي أبعاد 120 ب38 سنتي بسعر 130 ليرة. ماكينة خياطة من شركة سينجر بسنتين كفالة بسعر 799 ليرة. شفاط للهواء باستطاعة 95 واط
بسعر 199 ليرة مع كفالة سنتين. من ماركة كيوي ماكينة وافل باستطاعة 750 واط مع كفالة سنتين. المعدن ما بيخلي شي يلتزق فيه، ومع قفل محكم بسعر 149 ليرة. من ماركة أبريلا ماكينة حلاقة رجالية فيها 19 عيار لطول الشعر، فيها بتعمل بدون كابل لمدة 50 دقيقة، وفيها سرعتين، في مع رأسية وفرشاية تنظيف وزيت، وفيها بطارية داخلية، وفي منفذ USB للشحن مع كفالة سنتين ب139 ليرة. من ماركة كيوي خلاط كهربائي فيه 5 سرعات مع كفالة سنتين بسعر 90 ليرة. من ماركة أرزوم ماكينة شاي سعة بريق المي 1.8 لتر، وسعة بريق الشاي الخمير 700 ميلي. كمان في مع هي نظام التسخين المضاعف استطاعة 1650 واط لغلي المي، واستطاعة 165 واط لتحفظ الحرارة مع كفالة سنتين بسعر 299 ليرة. كمان أصدقائي من ماركة أرزوم محضرة طعام استطاعتها 900 واط وسعتها 800 ميلي، تجي خلاط وهراسة وخفاقة مع شفرتين مع 3 سنوات كفالة بسعر 249 ليرة. من ماركة سيمبو ترمس لحفظ الماء سعته 1.6 لتر بسعر 40 ليرة. مصباح قابل للشحن بالطاقة الشمسية أو بشاحن الهاتف مع كفالة سنتين بسعر 130 ليرة.